هو شيء غريب يعني نظرة بعض العلماء، بعض الباحثين المسلمين إلى غير المسلمين الذين يدرسون التراث الإسلامي نظرة غريبة جدا. يفتحون معاهد الاستشراق. ماذا يدرسوننا؟ يدرسون آراءنا، نتائج أبحاثنا؟ لا، يدرسوننا نحن. يقولوا ما كان سبب، لماذا جاء هذا المستشرق المسيحي اليهودي البوذي مهما كانت هويته، لماذا ما هل انتهى من دراسة اليهودية حتى انتقل إلى دراسة الإسلام؟ وهذه نظرة خاطئة للغاية، نظرة خاطئة. إنك تدرس دون تمييز، والحكم على البحث العلمي يكون على أساس نتائج البحث والطرق المتبعة، ليس على أساس هوية الباحث. ما علاقة هوية الباحث بنتائج البحث؟ فأنا لا أفهم، ضياع وقت كامل. يعني هذاك كان يخدم في CIA والثاني كان في الانتليجنس، بريتش انتليجنس. ما معنى ذلك؟ ولعله كان يعني أكبر جاسوس في موسكو. ما علاقة ذلك بنتائج البحث؟ أما فنحن من الذين ندرس النصوص، نتعمق في النصوص القديمة، هو أساس كل شيء بالنسبة لنا. ما نسميه البرايمري سورسز، النصوص الأولية، ليست تفسيرا. يعني ما كتب في أول الإسلام وما كتب يعني حتى قبل 300 سنة أو 500 سنة. لقد كان أمام المؤلفين في الموصل مثلا قبل 300 سنة الكثير من المصادر التي لم تصلنا، فأنت تقرأ عن طريق عن طريق كتبهم، طريق مؤلفاتهم. أنت تقرأ المؤلفات القديمة التي سبقتهم ب700 سنة، ب800 سنة، يعني تعود إلى أوائل الكتابة التاريخية العربية. وهناك مشاكل كثيرة بالنسبة لما يعتبره البعض كتب تاريخ، ولكن كتاب سيرة النبي ليس كتاب تاريخ بالمعنى المألوف لهذه الكلمة. ونحن نبحث عن الجزئيات، هذا أساس عملي أنا، الجزئيات الخفية الصغيرة في الزوايا، ونركز عليها بشدة. أعطيك مثلا كانت إلى جانب مدينة القف التي كان فيها بيت المدراس، كانت مدينة كبيرة اسمها مدينة زهرة، اختفت تماما من المصادر ومن ذاكرة الناس، اختفت تقريبا، لا ذكر لها. وماذا نعلم عن مدينة زهرة؟ بأنه نعلم أنه كان فيها 300 صائغ من اليهود. فمدينة فيها 300 صائغ هي مدينة كبيرة تعتمد على تجارة الذهب وصناعة الذهب يعني. كانت للنبي أرض وجدها. فعل غريب جدا، محمد وجد أرضا واسعة في مدينة زهرة. كيف نعلم ذلك؟ من كتاب تاريخ النبي، من السيرة؟ لا، إنما من كتاب الصمود الذي كنت قد ذكرته عن تاريخ المدينة المنورة. هذا كتاب كتب قبل 5 قرون، ولكنه يحتوي على نصوص قديمة. ما هو السياق الذي ندرس فيه هذه الجزئية المهمة جدا جدا؟ بملكية النبي لأرض واسعة في مدينة زهرة، مدينة لليهود، لبني النضير ولبني ثعلبة مدينة لليهود. وجد النبي فيها أرضا. كان هناك نقاش، جدل بين المهاجرين والأنصار عن هوية، عن مالك أول صدقة، charitable endowment. من كان صاحب أول صدقة، وقف، صاحب أول وقف في الإسلام؟ هل كان عمر بن الخطاب أو النبي؟ ومن يؤيد عمر بن الخطاب يقول بأن النبي أعطاه أرضا كذا وكذا. ثم بين طيات هذا الموضوع نجد هذه الجزئية الصغيرة بامتلاك النبي لأرض في زهرة.
وهذا أساس يمكننا أن نبني عليه الكثير بالنسبة للتاريخ النبي وعلاقته باليهود في المرحلة الأولى بعد الهجرة. أسلمت اليهود. هناك الكثير أمور خفية كثيرة. أنا أكتفي بفترة النبوة أو بعصر الرسالة. هذا العقد من الزمن الذي قضاه النبي في المدينة. كان هناك مسلمون من بين اليهود بلا شك. اليهود آمنوا به، بعض اليهود آمنوا به، وثم بدا لهم في الأمر، غيروا رأيهم بعد. لا أريد أن أدخل في التفاصيل، ولكن هناك مراحل. دراسة علاقة النبي باليهود ليست هنا قصة مطولة كانت فيها. غير فيها اليهود رأيهم بالنسبة للنبوة، فهذه لعلك تسميها مأساة، ولكن مرت علاقتهم بمراحل عصيبة. ولكن كان هناك خلط أو اختلاط بين التقاليد المختلفة الإسلامية واليهودية، أليس كذلك؟ كانت هناك. اعتنق النبي قبلة اليهود، كان يصلي إلى القدس، أليس كذلك؟ وتقول المصادر بأن أغلب سكان المدينة كانوا من اليهود، وأراد النبي جذبهم إلى الإسلام، ولذلك صلى إلى قبلة اليهود، ثم غير القبلة وتحول إلى الجنوب، إلى مكة. وكان هذا يعني خلفية للمشاكل التي بدأت. زوجات النبي اليهوديات، ما نعلم عن علاقة المسلمين بزوجات الرسول؟ هذا موضوع حساس للغاية. وأولا لا ندري عن حالة النساء من ناحية قضائيا. هل كانت صفية بنت حيي مثلا ابنة أكبر عدو النبي اللدود حيي بن أخطب، هل كانت زوجته زوجة النبي؟ إنها سبيت، كانت سبية، ويقال إنه اعتقها وكان يعني صارت زوجة، ولكن يعني موضع دراسة. النقاش، البحث مفتوح، ولا ندري بالضبط ما كانت حالتها من ناحية الشرع، كانت زوجة أو سرية للنبي. ثم ريحانة، وكل هذه الأمور هناك معلومات كبيرة متناقضة، ويجب. أنا لم أتعمق بما يكفي لكي أرد على هذا السؤال. لدي المعلومات، ولكن لم أصل إلى استنتاج نهائي بالنسبة. لماذا لم يترك يهود المدينة آثار مكتوبة بخلاف مثلا يهود العراق في التلمود البابلي وإلى آخره؟ لماذا لا نعلم عن اليهود من مصادر يهودية؟ إنهم كانوا جماعة هامشية أو مهمشة بالنسبة لتبرعهم إلى الأدب اليهودي الديني وغير الديني. ثم كانت هناك لعلها كانت بقعة على سمعتهم، لأن بعضهم أو حتى الكثير منهم اتبعوا النبي على الأقل في المرحلة الأولى. وأخيرا هناك شك بالنسبة لاعتناق أصولهم اليهودية، الجذور. هل يعودون إلى أصل يهودي حقيقي أم كانوا من العرب الذين اعتنقوا الإسلام؟ هذا السؤال مفتوح. أنا أعتقد أنه نسبة اليهود الحقيقيين، يعني الذين هاجروا من فلسطين، من أرض إسرائيل، كانت ضئيلة جدا، وكان معظمهم من المعتنقين، من المتهودين، من البدو، من العرب. ولذلك أساميهم
أو أسامي العشرة ليست نادرة. الأسماء اليهودية نادرة جدا بالنسبة بينهم. لا ولا نستغرب ذلك، لأن يهودي عاش في بغداد قبل 100 سنة كان له اسم عربي وكان له اسم يهودي، يعني الاسمان كانا مستعملين، أحدهما في الدار والثاني في الشارع، هذا شيء طبيعي. كيف تعلم النبي محمد عن اليهودية إنه كان تاجرا، مما لا شك فيه أنه كان تاجرا على مدى ربع قرن، وهو في خدمة يقوم برحلات تجارية إما إلى الشمال أو إلى الجنوب في خدمة خديجة زوجته. وأكيد من المؤكد أنه التقى بالنصارى والتقى باليهود. وأنا أدرس هذا الموضوع علاقته القديمة ببني قينقاع. أنا أعتقد أنه التقى ببني قينقاع وهو في العشرينيات أو الثلاثينيات من عمره، ولكن هذا موضوع دراسة أكتب هذا درس أكتبه الآن، فمن السابق لأواني أن أتكلم عنه. هل شاركت أبحاثك مع باحثين عرب مؤمنين متدينين ملتزمين، وما كانت ردود الفعل منهم لدراستك؟ ترحيب بشكل عام، ترحيب. الذين التقيت بهم مؤخرا في المغرب وفي عمان قبل عدة سنوات، لا ترحيب، يعني ليس إنك تدرس النصوص وهي طريقة الإسلام وطريقة اليهود. اليهود يتعمق بالنصوص والمسلم يتعمق بسهولة، ويحترمون من يدرسها بعمق ويقارن بين ويجد أخطاء مطبعية أو غيرها. لا هذه طريقة البحث العلمي المتبعة بين المسلمين واليهود، هذا أصل مشترك بيننا.